تعالوا وياي ننظف النظافة. هنا صعدت للطابق الثاني، مثل ما تشوفون الدرج والبيتونة. هنا بديت استغيث وانظف واني ميتة قهر من الحر ومن التعب. مثل ما تشوفون النظافة تحكي. هنا نبدي نمسح، وحتى المحجر مسحته الألمنيوم. هنا طبعا مو مسحة واحدة، أكثر من 4 مسحات لكل شي، لأن مثل ما تشوفون تراب العراق صاير طبقات. هنا بديت أمسح البايات باية باية، والتعب يقرأ مليار مثل ما تشوفون، مسح بتركيز. هنا رجعت، هاي طبعا 10 قاطات كل مرة أمسح وأرجع ألقى شي. هنا رجعت على الشباك وخرت تراب العراق. اوكي، يريد تراب العراق ومخترب خلي يدز علي، يدز لي ببلاش. هنا شوفوا صار يلمع، كله يلمع، المحجر، البيتونة. وأعرف ناس كاتلين الجوع بالراحة، يعني شنو؟ يعني قاعدين عجيفة ويحجون على العالم. اوكي، نظفوا المدحس وبعدين احجوا. هنا شوفوا قبل وبعد كيف كانت كيف صارت. هنا عندنا حمامة كاركة، ومع السلامة.